كل مرحلة من حياتنا بنحتاج ناخذ بريك ونبعد ونروح على جزر منعزلة وبعيدة عن العالم. الفلبين يا اخوان، المكان اللي بدأت فيه المسير على اليوتيوب. لازم واحد يرجع للبدايات، يشوف، يتعلم، يقدر يقارن كيف كانت أول رحلة وكيف وصلنا هون. بدأنا من دولة متواضعة جدا واللي هي الفلبين. اخوانها رايحين على المطار هسه حاليا. طالعين وين؟ على المالديف، أجمل جزر في العالم. بين كل جزر العالم المالديف دائما كاسم أقوى، مثل براندات نايكي وأديداس وأبل ومرسيدس. هذا الآيفون يا إخوان اسم قوي، ما في أي جزيرة بالعالم أكبر فيلا موجود عندنا بتنافسها. اليوم راح نحطها قرب بقرب مع الفلبين. في جيم خاص. أنا أيضا أرض، فكل حي طائر. مانيلا I'm coming. هذا الكتاب. راح نحط رحلتنا للمالديف ورحلتنا للفلبين فيديو واحد. Three luggage. 30. The least one, 20. Your bags, boarding pass, and your seat number. This is my boarding bus? Yes. For the three of you. Okay. Thank you. Well, let's go to Chrome. لا تنسوا تعطونا لايك، تشتركوا بالقناة ونبدأ. اوكي يا اخوان، احنا وصلنا كورون، الجزيرة اللي تعتبر اجمل من المالديف. مش عارف لسه، بدنا نعرف هسه، بدنا نتأكد. احنا وصلنا على الجزيرة وقعدنا بفندق في وسط الجزيرة، طلع البحر قدامك تماما. بكرة راح تكون جولتنا في البوت، راح نطلع في البوت وتاخذنا جولة بين الجزر. طبعا اخذنا احنا برايفت تور عشان نعرف نصور. راح ياخذونا كامل الجزيرة، هي مش جزيرة صغيرة، جزيرة كبيرة اسمها كورون. وعشان تتنقل لازم تتنقل كمان بالقوارب عشان تروح من جزيرة لجزيرة. واو. طبعا جزيرة كورون هي تابعة لبلوان. بلوان هي المنطقة اللي فيها مدينة النيدو اللي رحنا عليها قبل 3 سنوات. حاليا هاي المنطقة شوي بعيدة، تيجي ما بين مانيلا وجزيرة بلوان نفسها النيدو، فهي بالنص جاي وفيها مطار. يعني الوصول لها بالبوت ممكن ياخذ معك 7 ساعات 8 ساعات، ولكن بالطيارة بساعة واحدة، بأقل من ساعة حتى توصل. وإيش مخبت لنا هالجزيرة؟ جزيرة كورون الأجمل في العالم. اوكي احنا هسه بدأنا يا اخوان، وصلنا على البحر. هيك بدايتنا. اسمع، بس مشينا مشي من الفندق على طول على البحر قدامك. يعني قاعدين نعمل حركة هسه نفرجيكم اياها، واللي هي نطير الدرون من داخل هذا التيك توك. شايفين؟ مش تيك توك، توك توك. راح نطير الدرون من داخل هذا التوك توك هسه. Yeah, we're going to do it. We're gonna fly through this car. Through this? Yeah, Navi Air. You sure? Yeah, sure about that. Tommy is ready.
كيف كانت اللقطة؟ زبطت ولا لا؟ احكوا لنا تحت في الكومنت. بس اسمعوا، انتوا عارفين كيف الناس عايشة هيك بجنة، يعني داخل جنة بعيد عن كل الناس بعيد عن كل العالم. يعني ضل الناس بيلعبوا كرة سلة هون، الناس عايشة حياتها ولكن جنبها بارادايس. Thank you so much for today. Coron Market, Coron Public Market. How to say good morning in or hi in Tagalog? What's Paganda. Paganda Umaga. Yeah? Yes. Good morning. صباح الخير. اليوم الثاني في كورون واليوم طالعين رحلة. اليوم راح نكتشف هاي الجزيرة، يعني بدون رحلة القارب ما راح نعرف الجزيرة أبدا. Good morning guys. Morning. راح ناخذ قارب كامل لنا، يوم كامل راح نكتشف فيه كل الجزر اللي حوالين المنطقة هاي، جزيرة كورون. لننطلق. Beautiful more than Maldives. Yes. More than Maldives. Yes. اوكي، الظاهر انه احنا كل شوي راح نوقف مكان عشان نسبح فيه، يعني راح نبدا اول اشي هون، شايفين؟ نوقف هون تسبح زي هيك، بعدين تنطلق على الوجهه الثانيه، كل ما تروح مكان بتلاقي المي كريستال اكثر من اللي قبليها. شو هاد؟ يعني يا لهم السمك اللي عايشين هون. هيدن طلع هذا اللوكيشن الثاني. الله المي طلع مي. عرفت اللون هاد؟ عذاب هذا اللون. Alam naman na wala naman tatagap sa katulad ko. اوكي يا اخوان، احنا وقفنا زي هيك على الجزيرة، هاي الجزيرة اللي راح نتغدى فيها حاليا. والاكل هون كله اكل بحري. الافضل انك تطلع برحله برايفت يا اخوان، يعني انت بتختار المكان اللي بدك اياه وبتقدر تكنسل اي مكان بدك اياه، فالافضل اغلى شوي بس افضل. كل جزيره احلى من الثانيه. اوكي، مطرت كثير لدرجه انه بطلنا نشوف. تعرفين هذا الموقع كان موقع للحرب العالمية الأولى، هون كانوا فاهمين في المناطق هاي، يعني هي مشهورة منطقة كورون، حتى بتلاقي في سفن تحت الأرض، سفن يعني غرقانة، سفن بحرية قديمة من 50 سنة من الأمريكان من الحرب العالمية الأولى. like magic. Yeah, the color. الى الان يا اخوان الجزر بتجنن. الاختلاف، خليني اعرفكم على الاختلاف هون. الاختلاف انه هون ارخص بكثير من المالديف، وبعدين بتحس انك انت مع اللوكل عايش اكثر من انه هيك منطقه سياحيه. And there's a place that I've dreamed of where I can free my mind. الجزيره اللي احنا فيها هسه هاي هيك لحالنا، ما فيش حدا فيها، فاضيه. تخيل لما تضيع هيك بيجي تلاقي بيتك بنص المحيط. هون تزبط شهر عسل مع مغامرة. هناك يعني بتحسها فقط ريلاكسينج، فيش ازعاج، خدمات كثير يعني 5 ستار. هون شوي لسه بدها تطوير اكثر المنطقة. تخيل راح انت واصحابك هناك، ثاني يوم بتمل. هون لا بتملش، هون كل يوم في نشاط، كل يوم في جزيرة. And there's a place that I've dreamed of where I can free my mind. قالنا انه راح ياخذنا على مكان كثير مميز، مش كثير ناس بتروح عليه. هي منطقة توين لاجونز، ولكن في دخلة بيناتها فيها هيك بحيرة، فهاي راح نحاول هسه ندخلها. شايفين هاي المنطقة اسمها توين لاجونز يا اخوان. اللاجون هي طبعا هاي الصخور، شايفين
اسمهم توينز لاجونز يا اخوان. تدخل من هناك على طول مباشرة في سيكريت، ممر يعني سري. ناخذنا بعض اللقطات جوا. طلعوا بس كيف. اوكي اعتقد هيك راح يكون نهاية اليوم. ضلينا فقط الكهف هذا راح نعبر منه هسه. Now we are going to take a underground shot, see if it works. It's super deep cave. اوكي يا اخوان، يسعد صباحكم. اليوم الثاني في جزيرة كورون، وهاي المرة راح نجرب اشي مختلف. مش جزر نلف حوالين جزر، نفرجيكم مناطق هيك عجيبة يعني زي غابة، وبنص هاي الغابة نهر. تخيلوا قديش في تنوع في الجزيرة هاي، أحلى من المالديف. This place is very peaceful and no one's here. But thanks guys, no mosquito here. Secret place. Secret place. Now it looks like the homeless people. We're just sitting there, doing Lost. nothing. Lost in the Philippines. Yeah, lost in the Philippines. What's your name? Jerome. From where? From Coron. اوكي يا اخوان، هسا احنا بدنا نطلع بالكاياك هسا وناخذ جولة حول النهر، نكتشف النهر، نكتشف شكل ثاني من كورون. فرح ناخذنا لفة هون وبعدين نرجع على الجزر. واحكوا لنا تحت في التعليقات، هي أحلى من المالديف ولا لا إلى الآن؟ Ladies and gentlemen, we have just landed at Hineki International Airport, and the time now is 20 minutes. وهسا حاليا اجا دور المالديف. ازيك يا حبيبي. Welcome back. Hello, welcome to Ozan. Welcome to Ozan. Welcome to Ozan. Would you like a cold number? Yes, thank you. Hi guys, how are you? والله عرسان. الله يخليك، ده انتوا حبايبنا على عيننا وعلى راسنا يعني. شرفتونا ونورتونا. خلاص this is my home. This is my island guys. Thank you. Yes. واو. اوكي يا اخوان، هاي الووتر فيلا رحنا عليها قبل هيك، مش المره الاولى، المره الثانيه، ولكن هاي المره التجربه راح تكون مختلفه تماما. Can we take straight Let's do it. to the villa? Yes, direct. One of the دي اكبر فيلا موجوده عندنا، اسمها اوزين ريزيدنس. كم شخص هاي؟ 17. دي تاخد 8 اشخاص، ممكن معاهم لو 8 اشخاص كبار وطفلين معاهم ممكن تاخد الفيلا دي. يعني 3 غرف. معطينا اكبر فيلا عندكم. اكبر فيلا موجوده عندنا. ويلكم باك. يا سلام عليك. دي حاجه صغيره يعني من الله يسلمك. المانجمنت تيم. فهسه راح ندخل نشوف كيف اكبر فيلا في المالديف راح تكون. هاي ل8 اشخاص بس احنا 4، فمش مشكله بنوزع حالنا. هاي اسمها الفيلا المستحيله. ها واو، ما كنت متخيل هيك انا. هاي واو ما انا ما بديش اوصف المكان هذا. ايش راح يصير؟ بص عليه كده. لا مستحيل. حاجه اميزنج يعني. عشان ايه؟ هون جيم خاص يا اخوان، كنت متخيل جيم شغله. خاص الاوشن فيو بالسويمنج بول فيو. واو مان، هي صدمه، هي صدمه حياتي انا. في جيم خاص طلع بنفس الووتر فيلا تبعتنا. مان هاي اكثر من المتوقع، اكثر من الصدمه. هاي اسمها صدمه. ده هنا طبعا في مطبخ اللي انا قلت لك عليه. مطبخ؟ طبعا في كمان مطبخ خاص.
فاحكي لنا قديش سعر هاي الووتر فيلا بالليل. هي سعرها يعني عشان احنا عندنا different seasons، فسعرها بيتراوح من 10,000 لغاية 16,000 18,000 دولار في بعض الأحيان في الليلة. كم قرض بدي ده بيع كل أملاك قناتي على اليوتيوب. المفاجأة الأكبر إحنا رايحين على جزيرة جديدة، رايحين عشان بدنا موقع جديد قلنا لهم، فراح يعطونا أوتيل جديد، يعني مكان جديد نصور فيه، راح يكون مختلف. اوكي ثانك يو. احنا دلوقتي هنطلع من الجزيرة اللي هي أوزين وهي أتموسفير، هنروح لأوبلو سيلكت سانجيلي. نفس المالك عنده جزيرتين يعني؟ عنده جزيرتين، يعني رايحين نجرب واحد ثاني جديد، لوكيشن تاني باكتيفيتيز مختلفة، بريستورانت مختلفة. الله يسعدك. ساعة ونص هسه راح نروح؟ ساعة ونص إن شاء الله. بالضبط. سباحة؟ لا بالبوت؟ بالبوت. يلا حبيبي يلا انطلقنا. يا سلام شفت الاستقبال. احلى من الاستقبال تبع الجزيره الاولى. هاي الجزيره اعتقد راح تكون مختلفه، راح يكون الاهتمام فيها اعلى. راح احاول اقارن لكم بين الجزيرتين واقول لكم بالنهايه ايش الافضل بالنسبه لنا مع التجربه كمان. Please enjoy. We have everything. We have a sun, we have a sea, and we have a sand. And you just feel like this is your second home and feel like this is your island. And enjoy it as much as possible. And every moment is very important. هاي فيلتنا لليوم بهاي الجزيرة. This is 4 star right? Not 5. 4 star, but it's going to be 5 next month actually. Next month. Yes. ايوه. وبعد كده عاملين لك سبيشال امينيتيز مع الفروتس. هاي جولة هون. طبعا هاي سعرها ارخص بكثير طبعا. قديش هاي بالليلة؟ $600 لغاية $1,200 في الليلة. هاي رخيصة، اي واحد بيقدر يجي. ما عندنا مسبح خاص هون؟ ما فيش مسبح خاص للأسف. في بحر. يعني احنا هون قاعدين بنقارن لكم $20,000 ووتر فيلا مع $600 ووتر فيلا. يلا نط بالبحر من الفرحة ان شاء الله. ننط كلنا. وقررنا نسأل الناس اللي عايشة وبتشتغل بالمالديف. الشغل في المالديف هو يعني ممتع بالنسبة للناس اللي بتشتغل مع الجست على طول، لأنه في انتراكشن. لأن على طول بيشوفوا جنسيات مختلفة بثقافات مختلفة بنوعيات جست مختلفة، فبالنسبة لهم دوت حاجة جديدة كل يوم بيشوفوها فما بيملوش. فأنت مبسوط في المالديف؟ طبعا. جست ريليشن. يعني أنت بتستقبل الناس للعرب والفرنسيين. العرب والفرنسيين. طيب ايش رايك في الشغل في المالديف؟ بحبه برشا، فرحانة على الاخر لهنا. ممشي مش نحكي تونسي. احكي تونسي. ممشي نفهم عليك. ممشي دنيا اخرى، عيشة اخرى. ساعات نحس روحي وحدي كمان. عملت فاميليا اخرى من فات. Do you recommend people to come? Yes. Don't worry. ايش جاي لك؟ رايح معايا وينك؟ رايحين على المطار ان شاء الله. وهيك كانت رحلتنا للمالديف والفلبين. اكتبوا لنا تحت بالتعليقات رأيكم وايش بتختاروا، وكل تفاصيل الأماكن اللي رحناها تحت بالوصف
لا تنسوا تشتركوا بالقناة، حاليا انزل تحت اشتركوا بالقناة، تابعونا على الانستغرام وتويتر. سلام.